صباح الخير عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم جبت معاكم البنات نديرو الاخر البيض بلي شامبينيون. لا غوسيت ساهله، ولا حصلتو كاش نهار ما لقيتوش واش طيبو ديروا البيض، حاجه سهله 5 دونك هنا عندنا 3 حبات بيض، نتوما ديروا واش بغيتو على قياسكم. وعندي لي شامبينيون هنايا هكداك 150 هكداك. انا شريتهم هكذا ديجا مقطعين وطيبين في الماء. ولا بغيتو تشوفوا واش استعملت، هادو هما. نتوما ولا بغيتو ولا عندكم هادوك فخاش قطعوهم وطيبوهم شويه في الماء 10 دقائق هكذاك وتقدروا تستعملوهم. هنا عندي لي زيبيس، الملح وفلفل كحل، وعندي فخوماج غابي، وعندي سنة ثوم هايليك، وعندي زيت الزيتون. نتوما ولا بغيتي ديروا الزبده ولا زيت المائده ديروا. هنا البنات راني كسرت البيض ونزيد عليهم هذاك الفلفل الكحل والملح هكذايا، ونزيد عليهم نص تاع الفخوماج غابي داخل هكذايا، ونزيد نرابي عليهم هذيك السنه تاع الثوم. انا رابيها نولي معاكم. دوك نخلطهم البنات مليح، هذيك الثوم والفخوماج والملح وفلفل كحل. نتوما ولا بغيتو بزاف تجيكم بزاف ديروا كتر، 2 فوا على 2 فوا طيبوا هادو تزيدوا واحد اخرين. هكذا دوك نجوزو لهادو لي شامبينيون نطيبوهم. هنا البنات نشعلو على النار ونحطو المقله تاعنا ونزيدو هادوك لي شامبينيون، ما نديرو ني زيت ني والو في الاول هكذايا. هكذا البنات حتى ينشفوا من الماء، نخليهم يطيبوا هكذا ينشفوا من الماء ونكملو. ما ديروش ديريكتومون البيض فوقهم وهما مازال ما نشفوا من الماء، شفتوا هما يطلقوا الماء نخلوهم هكا. هكذا البنات راكم تشوفوا هنايا راهم نشفوا لهنايا، شفتوا ما كاش الماء فيهم، بداو يتخمروا شويه. هنا نزيد الزيت هكذا، قيس 2 مغارف كبار تاع الزيت، نقليوهم. هكذا البنات ونسيو كيفاش نفرقوا كاع هذيك لي شامبينيون في المقله باش تجيونا بارتو، ونفرغ عليهم البيض. ما نفرغوش على خطره سينو لي شامبينيون يجيو كاع في الوسط هكذايا. هاي هكذا نسيو نوصلو كاع هذاك البيض هايليك. كي
يطيبوا من التحت نقلبوه. انا البنات هنا راهم نشفوا معايا، نزيد فوقهم هذاك الفخوماج اللي بقالي. هاد المرحله ولا بغيتو ما ديروهاش ما ديروهاش، نزيد هكذا عليهم الفخوماج. هكذا انا نقلبهم على زوج. لاغوسة ساهله البنات، 5 دقائق وديروها. تقدروا ترافقوها مع شويه لا صالاد طوماطيش والخيار. هاي نزيد نقلبها من جهه اخرى. هايك باش غير هذاك الفخوماج يذوب. هاي ليك البنات بعد ما طابت. نتمنى تجربوها البنات، هي سهله وسريعه. 5 دقائق نتوما وجدتوا الماكله. هنايا في الكوتي تزيدوا تقدروا تحطوا طوماطيش والخيار والخس، وهذا فطوركم واجد. نتمنى تعجبكم لاغوسه تاع اليوم، وردوا لي في لي كومونتير ولا عجبتكم. ومره اخرى ان شاء الله ما تنسوش اللايك وابوني. شكرا البنات، بون ابيتي.